شلون من وين انت؟ القلادة. هاي اشتريتها ولا تبيعها؟ انا اسويها. انت تسويها؟ ايه. هذا شغلك؟ كله شغلي. ما شاء الله. دلل. زين انتم باعة متجولين؟ لا عادي. يعني عندي محل يعني. زين ليش اجيت اليوم شارع المتنبي؟ احب شارع المتنبي، حلوة الدنيا، اتونس. ايه. ارجع اشوف حياة، شوف دنيا. خوش. غير بدل الجو. ايش قد استغرق عندك عمل هاي اللوحة؟ اكثر شيء طول 10 ايام. 10 ايام. ايام 5 ايام، اكو صبغ، اكو بدون صبغ، شغلات. بيش تبيعها هاي؟ نعمه بسيطة، سهلات. بيش؟ قول 100، قول 90، قول 80، قول 60. قول 70، قول 60، مو مشكلة. لا احنا مو نقول 60 و70 و80، انت هسه جاي تبيعها مو؟ ايه. بيش رايدها؟ زين بعد قد ما كان. قد ما كان؟ يعني شلون قد ما كان؟ يعني قول 90، قول 60، قول 70، راحتك. يعني انت تقول 60 90 60 70، اجاك واحد قال لك اريدها ب 30. مشي. بيعها. بيع. ليش؟ عادي، احنا بخدمتكم. اها. احنا نفوت عادتنا. يعني ايش عجب؟ يعني اي واحد هسه يعطيك سعر تبيعها؟ عادي امري. احنا نتونس، احنا مو بعد شغله. انا اذا شفت نبي حلوة، شغلات اكو شغلات اكو شغله ورقتين، اكو شغله ورقة، اكو شغله 50، اكو شغله 60، مو سوا عندي. زين. عندي 5 انواع 7 انواع اجيب. بس انا زين، كلش قد تجي لي هذا الشارع؟ كل يومين 3 افر. شلون نشوف الباعة المتجولين هنا بشارع المتنبي؟ ليش اختاروا شارع المتنبي الباعة؟ حلو المتنبي. دنيا حلوة، اخلاقها حلوة. متعامل وياهم اسلوب طيبة، مثقفين، دارسين، هيجي. زين، فرضا هسه اجاك اي واحد وانت قلت له هاي مثل ما قلت انت ب 90 ب 60 ب 50، اجاك واحد قال لك اعطيك بيها 25. لا ما عنده، سهلة، ياخذ بدون فلوس. لا عنده بس يقول لك ب 25. لا ما صرف يعني، مو كل شيء، مو هالسهوله. يا تعب. قفلها ايش قد هاي؟ يعني قفلها تقول 70 60 قفل. ولا 30؟ ولا 30. شكرا لك. لك على راسك. عراقية؟ قناة سامرة. على راسك. مشاهدينا الكرام اكيد بعدنا.